بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بتدور على عربية هاتشباك صغيرة تنفع جوه المدينة وتكون اقتصادية في البنزين في نفس الوقت. النهاردة هنقدم لك عربيات تقدر تشتريها في رينج سعر من 70 ل 80 ألف جنيه، عربيات هاتشباك. يلا بينا نبتدي الحلقة، لكن بعد الفاصل إن شاء الله. ملحوظة صغيرة: الفيديو عبارة عن شرح وتوعية للناس بأسعار العربيات بس، من غير طبعا بيع أو شراء. هنبدأ أول اختياراتنا بالسيارة شيفروليه سبارك، موديلات من 2005 حتى 2010. العربية تعتبر الجيل الثاني من الجميلة دايوماتيس، تصميم خارجي مماثل تقريبا لجيلها الأول مع إضافة بعض اللمسات الخفيفة. منتجة السيارة باتنين موتور، 800 سي سي، 52 حصان، 72 نيوتن عزم، والموتور التاني 1000 سي سي، 64 حصان، 87 نيوتن، وده الموتور اللي موجود في مصر حاليا. نزلت العربية بوزن 800 كيلو، وتانك بنزين بسعة 35 لتر، ومساحة شنطة 170 لتر. العربية تقفيل وإنتاج كوري 100%، اقتصادية جدا في البنزين وثباتها جيد بالنسبة طبعا لأنها هاتشباك. قطع غيارها منتشرة ولكن مفيش منها غير الكوري، يعني لازم تركب لها القطع الأصلية بتاعتها، ومفيش بدائل للأسف، وده اللي بيخلي سعرها غالي شوية. العربية نزلت بتكييف وزجاج كهرباء أمامي، وتكييف العربية بيأثر شوية على الموتور. ارتفاع العربية مناسب عن سطح الأرض، وصعب إنها تحك في المطبات، وده اللي بيخليها عملية في شوارعنا ومناسبة ليها. ننتقل لتاني عربية وهي الهيونداي أتوس. العربية نزلت بموتور 1100 سي سي، 63 حصان، 97 نيوتن عزم، بمساحة شنطة 220 لتر، وتانك بنزين بسعة 35 لتر. نزل منها 3 نسخ، 2 جي ال وواحدة جي ال اس. الجي ال اس دي النسخة الكاملة منها، بتنزل بإزاز كهرباء وكاسة سيديهات وباور وتكييف. عفشة العربية تعتبر من عفشات النشر، بتدي ثبات متوسط ولكن بتحتاج تربيط باستمرار. قطع غيار العربية غالية شوية ولكن متوفرة في كل مكان. عربية عالية عن الأرض ومش بتحك خالص في المطبات. استهلاكها في البنزين يعتبر ممتاز، والعربية عملية وللمدينة ممتازة جدا جدا. تالت عربية معانا وهي الفيات بونتو، أو اللي بيطلق عليها البونتو كلاسيك، اللي انتجت من سنة 1999 وحتى 2010. كانت بتحمل رقم كودي 188، وهي الجيل الثاني من البونتو. تقدمت العربية بموتور 1200 سي سي، 60 حصان، 102 نيوتن عزم، موتور 8 صباب، وده الموجود في مصر عندنا. ولكن في موتور تاني 1200 سي سي برضو، لكن 80 حصان، 114 نيوتن، هو 16 صباب مش 8 زي اللي بينزل لنا. وده طبعا اللي بيفرق في الأداء، وموجود كتير في العربيات الاستيراد أو الناس اللي بتغير موتور استيراد. طبعا استهلاك الموتور ده بيبقى عالي شوية في البنزين عن اللي بينزل لنا. العربية بتقدم قيادة ممتعة جدا مع إن موتورها 60 حصان بس. أداؤه متواضع لكن متوافق جدا مع حجم ووزن العربية، ومش هتحس بضعف العربية خالص وانت سايق جوه المدينة. من المعروف ان التكييف الاوروبي بيبقى ضعيف شوية عن الياباني طبعا، لكنه يعتبر ممتاز جدا على العربية دي بسبب حجم الصالون المدمج، وبالتالي تشغيل التكييف مش بيأثر كتير على الموتور، وهي دي نقطة التميز ليها. تاني ميزة ليها، العربية تعتبر من العربيات الثابتة جدا على الأرض بالنسبة لأنها طبعا هاتشباك. بينزل مع العربية دي فتيس مانوال 6 غيار، أو فتيس دول لوجيك سيمي اوتوماتيك. فتيس لا هو مانيوال بالكامل ولا هو اوتوماتيك. صيانته مش سهلة وبتحتاج مركز متخصص أو الرجوع للتوكيل، عشان كده ناس كتير مش بتفضله وبتبعد عنه. العربية فيها ميزة حلوة جدا
فيها حاجة اسمها سيتي باور، وده زرار موجود في التابلو بتدوس عليه بيخلي حركة الدركسيون خفيفة جدا. العربية كلها ممكن توجهها بصباعك حرفيا، وتقدر تقفل الزرار ده على السرعات العالية عشان التوجيه يكون مظبوط. عيوب العربية دي إن إعادة بيعها تقيلة شويتين تلاتة، ودواسة البنزين فيها لاج أو تأخر شوية، وده راجع لأن دواسة البنزين دي كهرباء مش سلك، فبتاخد حساسية رجلك الأول على البنزين وتوصله للكمبيوتر، من الكمبيوتر يوصل للبوابة، عشان كده بيحصل التأخير ده، ولكنه بسيط ومش ملحوظ تقريبا. نيجي للاختيار الرابع وهو الأسد الفرنسي بيجو. هنختار منه البيجو 206، انتجت سنة 1998. كانت بتتقدم في مصر بموتورين، موتور 1100 سي سي 60 حصان 94 نيوتن عزم، وموتور 1400 سي سي 75 حصان 120 نيوتن عزم، بتانك بنزين سعته 50 لتر، وشنطة مساحتها 245 لتر تقريبا. تقدمت العربية باتنين فتيس، الأول مانيوال 5 سرعات والأوتوماتيك 4 سرعات. الفتيس الأوتوماتيك ظهر له عيوب لكن اتحلت بعمل أبديت لسيستم العربية، فبلاش تغامر وتروح له، لأن ممكن يكون صاحب العربية عمل أبديت متأخر أو معملهوش أصلا، فبالتالي هيخليك تدخل في كعبلة كبيرة على الفاضي. العربية بتتميز بشكل جذاب جدا ومسابق عصر. صالون العربية معقول من ناحية الوسع، وبالنسبة للخامات والتقفيل ممتاز جدا. ثبات العربية جيد جدا وعلى السرعات العالية والملفات الأسهل. عيوبها ارتفاع أسعار قطع الغيار لكنها كصيانة سهلة. الدركسيون تقيل شوية لكن ثابت معاك ومحكم في السرعات العالية. بتحس بتأثير تشغيل التكييف خصوصا لنسخ الموتور 1100 سي سي، عشان كده الناس بتفضل أو بتدور دايما على نسخ 1400 منها. والاختيار الخامس معانا وهي السكودا فابيا، تحديدا الإصدار الأول منها اللي بدأ من سنة 1999 وامتد حتى 2007، لكن الميزانية المتاحة تقدر تجيب موديل 2002 أو 2003 أو 2004 بحد أقصى لو بتدور على حالة كويسة. العربية نزلت بموتور 1000 سي سي 50 حصان 84 نيوتن، وده أضعف موتور ليها وغير مناسب للعربية خالص، عشان كده هتلاقي معظم الناس اللي كانوا معاهم الموتور ده غيروه بموتور 1400 سي سي استيراد، اللي هو كان 68 حصان 120 نيوتن عزم، وده أكتر موتور موفر ومعمر للفابيا. ومواتير تانية كتير منها محركات بنزين برضو محركات ديزل، لكن للأسف دي ما بتنزلناش في مصر. واتقدمت بفتيس 5 سرعات مانيوال و4 سرعات اوتوماتيك. وزن العربية حوالي كان 1050 كيلو، وسعة تانك البنزين 45 لتر، مع مساحة شنطة 260 لتر لنسخة الهاتشباك. العربية صاجها محمل وعفشتها ممتازة جدا جدا من ناحية النعومة، وجيدة جدا من ناحية الثبات، ودي المعادلة الصعبة اللي حققتها سكودا بالعربية دي، ثبات قوي مع عفشة ناعمة. العربية من غير تكييف على فكرة، لكن ينفع تركب لها، ويفضل تركبه لو معاك موتور 1400، لأن 1000 سي سي ضعيف جدا ومش هيستحمل تقل العربية والتكييف مع بعض. صوت الموتور يكاد يكون مش مسموع داخل الكابينة نتيجة العزل ممتاز. صالون العربية واسع جدا يشيل ال5 أفراد مستريحين، وخاماتها الداخلية ممتازة. إهلاك البنزين ممتاز لنسخة 1000 سي سي وجيد جدا لنسخة 1400. العيب القاتل اللي أنا شايفه من وجهة نظري هو ندرة قطع الغيار وسعرها المبالغ فيه، ده لو موجود منها جديد، لكن في حل الناس بتروح له وهو قطع الغيار الاستعمال الخارجي أو الاستيراد زي ما بنقول عليها، وده الحل الأمثل ليها، ولكن برضه بيعتبر غالي. العربية من الآخر ركوبة جميلة وممتعة، بس مش اعتمادية خالص للأسف. لازم ايدك فيها باستمرار عشان ما تريحش منك وتبوظ. سادس عربية معانا وهي معشوقة الشباب، فلوكس فاجون بولو، موديلات من 99 حتى 2001. اتقدمت العربية دي بموتور 1000 سي سي 50 حصان 86 نيوتن عزم، ولكن ليها مواتير كتير بتنزل لها بره. ناس كتير بتحب تسقط لها المواتير دي على العربيات، منها مواتير 1400 سي سي 60 حصان 116 نيوتن ب8 صبابات،
وموتور 1400 سي سي ولكنه 75 حصان 126 نيوتن عزم ولكن 16 سباق. وموتور برضو 1400 سي سي 100 حصان 126 نيوتن عزم و16 سباق برضو، بالإضافة للموتور الأسطورة اللي هو 1600 سي سي 125 حصان 152 نيوتن عزم 16 سباق لنسخ الجي تي اي. العربية ألماني وتقفيل أسباني، يعني يعتبر أوروبي بالكامل. سمعتها سابقاها، قطع غيارها معمرة جدا ومتوفرة، سعرها مناسب يعني مش غالي. استهلاكها في البنزين ممتاز وأحسن بكتير من عربيات في نفس الفئة. صيانتها مش معقدة وليها مراكز كتير وصنايعية شاطرين في صيانتها. صالون العربية شيك وخاماته ممتازة. ثبات العربية ولا أروع طبعا، وده السبب الرئيسي في شهرتها. عيوبها إنها ضيقة شوية وما تنفعش عائلات خالص. هي عربية شبابي من الدرجة الأولى. تكييفها ضعيف شوية بس ده معروف بالنسبة للعربيات الأوروبي. طبعا موتورها الأساسي 1000 سي سي مش بتاع شد ولا جري، صادي بحت، لكنه بيتغير زي ما قلنا. ننتقل دلوقتي للعربيات الصيني، وأول عربية صيني معانا وهي الجيلي باندا أو اللي بيقولوا عليها باندينو. بالفلوس المتاحة معاك تقدر تجيب موديلات 2013 و2014. العربية نزلت بأربع فئات، 2 مانيوال و2 اوتوماتيك. أول فئة مانيوال وأول فئة اوتوماتيك تعتبر فقيرة، مفيش فيها عوامل الأمان والكماليات المهمة اللي موجودة في الفئتين التانيين، اللي المهم فيهم هو فرامل الاي بي اس والاي بي دي والاتنين ايرباج. ونزلت العربية باتنين موتور 1300 سي سي لفئات المانيوال وموتور 1500 سي سي لفئات الاوتوماتيك، وسعة تانك بنزين 35 لتر. العربية بتاخد 4 ركاب مستريح، لكن اكتر من كده هيبقى فيها صعوبة. تصميم العربية مميز وعصري بيخطف الانظار ليها، وخصوصا السيدات بيحبوا جدا شكلها. عفشة ناعمة ومريحة بس مرتد طبعا على ثباتها، بحيث انه متوسط مش قوي. تكييف العربية مش قوي لكنه ممتاز جدا على حجم الصالون. قطع الغيار متوفرة وسعرها مش غالي. صيانتها سهلة وأصبح دلوقتي في مراكز كاملة متخصصة للسيارات الصيني، فده بيسهل على الناس الصيانة. في المجمل هي عربية أثبتت نفسها في السوق المصري. طيب نيجي دلوقتي للاختيار التاني وهي البي واي دي اف 0 موديلات 2013. العربية اتقدمت بموتور 1000 سي سي 3 سلندر 67 حصان 90 نيوتن عزم. موتور اقتصادي من الدرجة الأولى، مصنع بالكامل بتكنولوجيا وتقفيل صيني. ومعدل استهلاك البنزين ممتاز، تانك بنزين وسعته 30 لتر ومساحة شنطة حوالي 140 لتر. عفشة العربية ماسكة نفسها من العفشات الثابتة الجميلة. يعيبها بس الكاوتش الصيني أو اللي بينزل مع العربية مش قوي، وده لما يتغيروا إن شاء الله هيفرق معاك جامد في الثبات، طبعا لما تكون جايبه اصلا. اكتر ميزه موجوده في العربيه دي هي عوامل الامان. بتنزل بفرامل اي بي اس واي بي دي واتنين ايرباج. في منها نسخ من غير باور لكنها مش محتاجاه. الدركسيون يعتبر ناعم بشكل كبير ويعتبر ممتاز على السرعات العاليه في التوجيه. ارتفاع العربية عن الأرض متوسط وبيقل مع زيادة الحمولة، لكنه مش بيحك معاك إلا نادرا جدا في المطبات. تكييف العربية بيأثر على العربية أكيد مفيش كلام، وبيبان جدا لما تقف في إشارة مثلا أو إن العربية مش بتتحرك، لكنه تكييف جيد بالنسبة لحجم الصالون. قطع غيار العربية موجودة في التوكيل وبعض المحلات بره التوكيل اللي بقت دلوقتي بتشتغل في الصين. ممكن تسأل الأول في المدينة بتاعتك عن قطع الغيار إذا كانت متوفرة أو لأ، لكن لو هتقدر تصين في التوكيل يبقى مش هتحمل هم كل ده. في الأول ما كانش فيه مراكز ومحلات بتقدم قطع غيار للعربيات الصيني، لكن بعد ما أثبت المنتج الصيني كفاءته بدأت الناس تتجه له كحل بديل عن الماركات الغالية في السوق. وكمان ظهر كذا منتج صيني يقدر ينافس بكل جدارة، وده التطور الرهيب اللي كل مدى بتوصل له الصين وبتبهرنا بمنتجاتها. ومنهم ماركة البي واي دي والجيلي وماركة الاسبرانزا اللي هنختار منها اخر عربية ان شاء الله، وهي الاسبرانزا اي 113 موديل حتى 2013. العربية اتقدمت بموتور 1300 سي سي 82 حصان 114 نيوتن عزم، تانك بنزين بسعة 30 لتر. استهلاكها في البنزين جيد جدا، ده السبب الرئيسي اللي الناس حابة العربية دي. بتقدم العربية بتكييف وباور وسنتر واربع زجاج كهرباء وسنتر لوك وشنوط سبور.
الأهم من كده إنها بتنزل بفرامل ABS. العربية تشيل 4 أفراد بالغين مستريح، لكن 5 هيبقى صعب شوية عليها. ثبات العربية كويس جدا، ده راجع لعفشة العربية الناشفة، يعني هتحس إن أنت ماشي على الأرض تقريبا من كتر ما أنت حاسس بالطريق. ارتفاع العربية مناسب عن الأرض. العفشة بتحتاج تربيط باستمرار، وبعض المالكين للسيارة رصدوا إن مساعدين العربية لازم يتغيروا كل فترة. تاني نقطة، الكاوتش الأصلي اللي مع العربية مش كويس، والأفضل إنك تغيره على طول. تكييف العربية مش قوي لكنه جيد بالنسبة لحجم الصالون. والعيب القاتل من وجهة نظري في العربية دي إن حوض العربية ضيق وبيضايق كتير من الصنايعية اللي بيشتغلوا فيها. بالنسبة لقطع الغيار متوفرة بكثرة خارج التوكيل وسعرها حلو كمان. ثبات العربية جيد جدا لحد سرعة 130 كيلو، بعد كده بتعتبر خطر. مستوى عزل الصوت في العربية ممتاز، وده بشهادة مالكيها. وبكده نكون وصلنا لنهاية الحلقة إن شاء الله. أتمنى إنها تعجبكم، وتقدر تشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد من مراجعات وتقييم السيارات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.